بالنسبه للمراه الحامل، المراه الحامل كنعرفوا الحمل واخا حاله طبيعيه عنده احتياجات خاصه، عنده احتياجات خاصه. هذه الاحتياجات منها من ناحيه التغذيه. خصنا نعرفوا بان المراه العاديه اللي ماشي حامل التغذيه ديالها ما خصهاش تتعدى 1800 حتى 2000 كيلو كالوري. بالنسبه للمراه الحامل هاد السعرات الحراريه كيرتفعوا حيت عندها جنين، دونك كيرتفعوا حتى ل 2400 كيلو كالوري. دونك شنو هي النتيجه ديال هذا الشيء؟ انه خصها تاخذ احتياطات المرأة الحامل في رمضان. بالنسبة للنساء اللي عندهم مشاكل ديال فقر الدم، ديال الضغط الدموي، ديال السكر، إما سكر جا في الحمل ولا سكر قبل من الحمل، خص لا بد ياخذوا ما يصوموش رمضان، لانه عندهم ادويه، عندهم هذا خصهم يتبعوا واحد الحميه غذائيه. بالنسبه للنساء اللي ما عندهم حتى شي مرض كان خصهم ياخذوا عدد الاحتياطات. اشنا هي هذه الاحتياطات؟ انه خص دائما الحاجيه من الناحيه ديال التغذيه تبقى بحال في الايام العاديه. شنو معنيتها؟ خص بالنسبه في الفطور الواحد ياكل البروتينات بطريقه معقوله. مثلا انا كنعطيكم مثال، خص على الاقل 300 غرام ديال البروتينات في اليوم اللي خص المراه الحامل تاخذها. هذه اولا. ثانيا خص يقللوا من الدهنيات، وثالثا يقللوا من السكريات، ماشي السكريات اللي كاينه في القطاني ولا هذا، من السكريات لي سكر غابيد اللي كيكونوا في الحلوى. فهذا مثلا بحال التمر ما يكثروش، ما يفوتوش من 4 حتى 5 تمرات في الفطور. هذا الشيء. وخصهم لا بد السحور يحاولوا يؤخروا اكثر ما يمكن، وياخذوا بحال غتفطر على شكل الفطور اللي غتاخذوا في الايام العاديه غتاخذوا في السحور. هذه اولا. ثانيا خصنا نعرفوا بان المراه الحامل حيت من ناحيه ديال الحمل متعرضه لامراض تعفنيه في المسالك البوليه، وباش نتجنبوا هذه الامراض التعفنيه خص الواحد يشرب الماء كثير، 2 لتر حتى 2 لتر ونص في النهار. في رمضان ما يمكنش، ولكن من قبل من الفطور للسحور الواحد يحاول يتدارك داك التاخر اللي وقع في النهار، وتشرب الماء مزيان. فوالا، هذه هي النصائح هذا الاساسيه. وغنزيد ناكد النساء اللي عندهم امراض مرتبطه بالحمل ما خصهمش يصوموا، لان فعلا غادي نرجع الدراسات اللي كاينه، دراسات ماشي كثيره، دراسات قليله، كتبين بان ما كاينش تاثير كبير للصوم على الحمل، ولكن خصنا ناخذوا هذه الاحتياطات كاملها باش الحمل يكون بطريقه مزيانه. خصوصا ما نساوش في هذه الفتره اللي كنجيو فيها نهار طويل، كاين هذا، كاين متطلبات، دونك خص المراه دائما تاخذ الاحتياطات.